بقول لك يا بطل وريني كده فرد الحمام ده. امسك يا عمنا، اتفرج وشوف. وريني كده. ده بكام ده؟ ده ب 100 جنيه يا صاحبي بس. ليه يا عم ب 100 جنيه؟ هسرقه؟ اللي انت عملته ده يا عم وربنا تدفع حقه، الفرد طار. وريني كده بس فرد حمام تاني، وريني بس اشوف الاول. اوعى تطيره، اوريك بس حته على المزاج. زغلول مفترس. بص اتفرج كده يا عمنا، اتفرج. ايه ده يا صاحبي ده؟ ده ما بيطيرش. بقول لك عايز فرد حمام بيطير. ايه ده يا ابني ده؟ مش هياكل معايا الكلام ده كله. انا عايز فرد حمام بيطير وبيجي لي تاني وبياكل. ايه ده ميت. طب ازاي يا ابني رميته كده اللي هيموت؟ عماد الزود ده ب 25 جنيه، كام 25؟ اقول لك حاجه، انت عايز حاجه اللي هي بتروح امريكا؟ احلى ده كان عندي يا عمنا. معلش بقى تتباه. امسك كده يا عمنا، امسك. وريني كده. ده بكام ده بقى؟ ده ب1000 ونص، اوعى تطيره. يا عم عيب عليك، ما تقلقش، ب1000 ونص. هجربه الاول. يا نهار اسود، والله العظيم هو اللي طار. الفرد ب1000 ونص. روح جري، نسم عليا الحمام يا جدعان. يا الواد ده نسم عليا. فرد ب1000 ونص. هنعمل ايه؟ ارجع. لا يا عم مش عارف.